السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ كي داير صحتكم؟ كلشي بخير على خير الحمد لله. حبيباتي الغاليات، اليوم عندنا واحد الوصفة فعاله قوية ومجربه رائعة جدا في تنزيل الدورة الشهرية المنقطعه. حبيباتي الغاليات، غتنزل في اقرب وقت ممكن. شنو غنديروا في هذه الوصفة؟ غنديروا فيها اول عنصر اللي هو القرنفل. غنشدوا 4 معلقه ديال القرنفل، غنزيدوا عليها نص معلقه صغيرة من بذور الهيل او قعقله، حنا تنقولوا لها في المغربية قعقله، وهي بذور الهيل. غنزيدوا عليها حبيباتي ملعقة صغيرة من القرفه، والقرفه خصها تكون بلديه. القرفه البلدية هي اللي كنستعملو في الوصفات ديال تنزيل الدورة الشهرية المنقطعه. غنشدو هاد 3 العناصر وغنديرهم في واحد الكاس، وكنكبوا عليهم الماء طايب سخون، وكنغطيو الكاس وكنخليهم حتى كيطلقوا ويرجعوا فاترين، عاد كنشربوهم. كاس في الصباح على الريق، وكاس ملي كنبغيو نعسو، وكنتغطاو مزيان باش نسخنوا وتنزل الدورة الشهرية المنقطعه. حبيباتي الغاليات، كنتمنى من الله عز وجل باش تنزل دورتكم في اقرب وقت ممكن. هاد الوصفة ديروها لمدة 7 ايام قبل الدورة الشهرية ديالكم المعتادة. حبيباتي الغاليات، غتنزل دورتكم الشهرية بحول الله عز وجل. العيالات اللي عندهم الضغط سواء كيطلع ولا كينزل، بلا ما يديروا هاد الوصفة، كاين وصفات اخرين ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديروا اي وصفه بغيتو اللي ما غتاثر لكمش على الضغط. حبيباتي الغاليات، كنتمنى من الله عز وجل باش تنزل دورتكم الشهرية المنقطعه في اقرب وقت ممكن. ما بقى لي نقول لكم خليت لكم الراحة وبسلامه عليكم.